السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا نشوف مع بعض الطريقة الجميلة للمكرونة، وسهلة وبسيطة وسريعة. السجق بنفس الطريقة، ما فيهاش اي افتكاسات، ما فيهوش اي تعب. بسهل على كل ست بيت. والطريقة دي حلوة وسهلة، ومع اي ست هتقدر تعملها. مع طبق سلطة كويس كده، بصل وطماطم وخيار وجرجير، وطبق مخلل كده مشكل عندك، مثلا مخلل اللي انت عاملاه في بيتك، ولقمة هنية بتكفي 100. وما تنسوش تصلوا على النبي حبايبي، ولايك الجميل منكم. واللي ما اشتركش عندي في القناة على اليوتيوب يشترك، فضلا وليس امر. دلوقتي احنا معانا مكعب من الزبدة حطيته مع آه، معلقتين من الزيت، حسب ما انت هتعملي كمية المكرونة اللي عندك. انا بحمرها كويس زي ما انتوا شايفين كده، وبفرم حبيتين من القوطة، بزود عليهم المية، وبعد كده بحطها على المكرونة زي ما انتوا شايفين كده. هي طريقتها سهلة وجميلة جدا وسريعة، ونفس الوقت بتعجب الاولاد. وبحط لها البهارات بتاعتها اللي هي الكمون والفلفل الاسود والملح ومكعب الماجي. اهو زي ما انتوا شايفين اهو يا حبايبي. قلت احط معاكم البهارات. بهاراتنا بسيطة جدا، ما فيهاش اي افتكاسات. المتاح عندك في بيتك زي ما انتوا شايفين اهو يا حبايبي اهو. ما تنسوش تصلوا على النبي حبايبي. وحطينا الملح بتاعنا، وحاولي ان انت تدوقي علشان الحاجة ما تحدقش منك. بعد كده هنزود مية تاني اهو. فيعني ايه، خدي بالك انت بقى، انت بعينيكي هتعرفي كمية عندك ايه، عايزة ايه عايزة ايه المكرونة، عايزة مية قد ايه. انا حطيت برضو مكعب من الزبدة مع معلقة من الزيت، وحطيت السجق بتاعي بشوحه زي ما انتوا شايفين كده الاول، وبعد كده بقطعه بالمقص بعد ما يتشوح، علشان ما يتهريش مننا. لو انت قطعتيه الاول هيتهري منك وانت بتقطعيه. او لو عايزه تقطعيه ممكن تحطيه في التلاجة حوالي نص ساعة، وبعد كده تبقى تقطعيه تكون جمد معاكي شوية وتقطعي. انا زي ما انتوا شايفين كده هقطعه بالمقص اهو. وبعد كده بنزل بثلاث فصوص من الثوم، ومعايا بصلايه كبيره او بصلتين حسب الرغبه، حسب ما انت عايزه تحط قد ايه كميه. انا بعمل بالطريقه دي زي ما انتوا شايفين كده. او عايزه تعمليه تشوحيه الاول وبعدين تنزلي عليه بالسجق برضو عادي. بتحط الثوم وبعد كده البصل، بس يعني ايه كده افضل وسريع. وبعد كده 3 من الفلفل اهو. قلبته، هنشوح كل ده. بشوح كل ما يعني كل حاجة بنزلها بشوحها مع السجق كده. وطعمه كان جميل وخطير والله، وجميل جدا. الاولاد عندي بيحبوا السجق قوي وبيحبوا ياكلوه جنب عيش، جنب مكرونة، بيبقى جميل قوي. حطينا البهارات بتاعتنا برضو زي اللي حطيتها في المكرونة، فلفل اسود، كمون، ملح، مكعب ماجي، حسب ما انتي موجود عندك ايه حطيه. مش لازم نفتكس. انا ساعات بيبقى عندي بهارات احط، ما عنديش ما بحطش. اللي موجوده عندي بحط منه. انا في اي زي اي بيت، الكمون والفلفل الاسود ده ما بيختليش من اي بيت. والماجي. لما بنزل بقى بجيب بهارات. كل سنه وانتم طيبين بقى، دخل علينا رمضان، هنحاول ننزل نجيب شويه بهارات كده ان شاء الله. وده السجق بتاعنا خلص اهو يا حبايب قلبي. يا رب يعجبكم. ما تنسونيش في كومنت جميل واللايك الحلو. ادي المكرونه بتاعتنا.